لا أنوار، شو رح تعمل؟ شبك؟ خير، شو صاير؟ منار ورجته الرسائل وخلته يقراهم. شو هاد؟ انت كيف عم تبعتي رسائل لشخص ميت؟ فاهميني؟ ولا اللي قالته مزبوط؟ سام لسه عايش؟ خالتي شيرين كمان راحت عند البقال باختيار. شو عم تقول؟ انت متأكد محمود؟ شفت الصورة تبعها على تليفون ستي. امرأة، يوميا 6:45 المساء على ال MTV.